قال الإعلام المصري والتونسي والجزائري والعربي بعد فوز المنتخب المغربي على الكاميرون والتأهل إلى المربع الذهبي من كأس إفريقيا، ويصفعون صحفيا جزائريا ومصري حاولوا السخرية من أسود الأطلس. وقبل أن نبدأ، إذا كنت محبا وفخورا بالمنتخب المغربي لا تنسى دعم الفيديو وكتابة ديم المغرب في التعليقات وتعطير الفم بذكر الله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اليوم لم يفز منتخب، اليوم انتصر مشروع المنتخب المغربي. لم يهزم الكاميرون فقط، بل هزم كل من شك وسخر وقلل من قيمة هذا الجيل. في ليلة تاريخية أسود الأطلس كتبوا صفحة جديدة من المجد، وأكدوا أن المغرب حين يدخل المواعيد الكبرى يدخلها بعقلية الكبار. لم يكن الفوز عابرا، ولم يكن تأهلا عاديا، بل كان إعلانا صريحا أن المغرب بات قوة عربية لا تناقش وصوتا كرويا يفرض احترامه. الإعلام العربي من المحيط إلى الخليج وقف مدهوشا منبهرا وبعضه مصدوم، بينما سقطت محاولات السخرية الواحدة تلو الأخرى. وقبل أن نبدأ، إذا كنت مغربيا حرا وفخورا بأسود الأطلس اضغط إعجاب واكتب في التعليقات ديما مغرب، ولا تنسى أن تعطر فمك بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دخل المدرب الأسطوري حسن شحاتة على الخط بتصريح هز الشارع الرياضي العربي، نقلته إذاعة الشباب والرياضة وجاء صادقا مؤلما ومليئا بالحب. قال شحاتة بصوت متأثر: أشهد الله أنني صليت الفجر ودعوت للمغرب من قلبي. هذا المنتخب يدخل السعادة إلى صدري رغم المرض والتعب. المغرب اليوم هو المنتخب العربي الوحيد الذي يلعب كرة قدم حقيقية. وأضاف بمرارة صريحة: في مصر نتغنى بالماضي وننسى الحاضر، بينما المغرب يعمل ويصنع مستقبلا. هؤلاء الناشئون ليسوا أطفالا، هؤلاء رجال، جيل قادم لفتح أبواب إفريقيا والعالم. شحاتة لم يتحدث كمحلل، بل كأب يرى حلما يتحقق في بلد عربي شقيق، ويقارب بين من يعمل بصمت ومن يعيش على الذكريات. وأكد أن المنتخب المغربي يملك شخصية نادرة لا تهتز تحت الضغط ولا تتأثر بالضجيج. وختم حديثه بدعاء مؤثر: ادعوا لي كما دعوت لكم، فدعاء المغاربة عندي غال، وأسأل الله أن يتمم فرحتكم ويرفع راية المغرب عاليا. شهادة شحاتة لم تكن مجاملة، بل اعتراف تاريخي من رجل يعرف معنى البطولات. حسام ميدو فجر تصريحا ناريا عبر قناة النهار دون أي مجاملة أو دبلوماسية. قالها بوضوح صادم: المنتخب المغربي يسبق مصر بسنوات ضوئية. نحن نملك مواهب، لكن أين التنظيم؟ أين التخطيط؟ ميدو اعترف أن المشكلة ليست في اللاعبين، بل في المنظومة، وأشار إلى أن المغرب بنى مشروعا واضح المعالم من القاعدة إلى القمة. وأضاف: المغرب لم يبكي بعد الخسارة، بل عاد بقوة ووحشية. هذا الجيل قد ينافس على كأس العالم وليس مجرد بطولة عربية. وأكد أن ما يقدمه المغرب اليوم هو نتيجة صبر واستمرارية وليس رد فعل مؤقت. وتابع: المغرب لا يغير اتجاهه كل بطولة، بل يطور نفسه داخل نفس المشروع. تصريحات ميدو أحدثت جدلا كبيرا في مصر، لكنها في الوقت نفسه رفعت من قيمة ما يفعله المغرب، لأنها جاءت من لاعب يعرف كواليس الكرة الحديثة. ميدو أنهى حديثه بجملة قوية: من يريد أن يتعلم فلينظر إلى المغرب، والباقي أعذار. محمد أبو تريكة عبر قناة BN Sports قدم تحليلا عميقا وهادئا، لكنه كان قاطعا. قال: المغرب لا يتكلم، المغرب يعمل. فوزه فوز مدرسة، فوز مشروع، وليس مجرد نتيجة. وأضاف بوضوح غير معتاد: تونس خرجت، وأداء مصر ضعيف، لأنهم لا يلعبون كرة حديثة. المغرب هو المنتخب العربي الوحيد الذي يلعب كرة تشبه أوروبا. ركز أبو تريكة على التفاصيل: التحرك بدون كرة، الضغط الجماعي، التوازن بين الدفاع والهجوم، والهدوء الذهني. وأكد أن هذه الصفات لا تأتي بالصدفة. وقال: حين تشاهد المغرب ترى فريقا يعرف متى يهاجم ومتى يدافع، لا يلعب بالعاطفة بل بالعقل. كما أشار إلى أن التأهل إلى النهائي ليس سقف الطموح، بل خطوة طبيعية في مسار أطول. وختم قوله: من يقلل من المغرب يقلل من قيمة العمل.
وهذا الفريق سيجعل العرب يفرحون طويلا. تحليل أبو تريكة اعتبره كثيرون شهادة فنية من العيار الثقيل. في الجزائر حاول صحفي إثارة السخرية من المنتخب المغربي، لكن الرد جاء قاسيا من المحلل الكبير علي بن شيخ. قال بن شيخ بوضوح: السخرية من المغرب عيب مهني، هذا منتخب شرف العرب في كأس العالم ويشرفهم اليوم في كأس العرب. وأضاف: من يسخر من هذا المنتخب لا يفهم كرة القدم أو يتجاهل الحقيقة. وأكد أن المغرب اليوم هو الأكثر توازنا وتنظيما بين كل المنتخبات العربية، وأن فوزه على الإمارات كان مستحقا من الدقيقة الأولى. وقال بن شيخ: المغرب لا يلعب على الحظ بل على النظام، وهذا ما نفتقده في كثير من منتخباتنا. وصفع بن شيخ الصحفي الجزائري إعلاميا، مؤكدا أن النقد شيء والسخرية شيء آخر، وختم بقوله: المغرب اليوم في النهائي لأنه يستحق وليس لأنه محظوظ. ووليد الفراج قالها بوضوح في برنامجه: المغرب يقدم كرة محترمة منظمة تشبه الفرق العالمية. وأضاف أن المنتخب المغربي يلعب بثقة الكبار، وأن وصوله للنهائي رسالة لكل من استهان به. وقال: المغرب نموذج يدرس وليس خصما يستهان به. وأكد أن الجماهير العربية يجب أن تفخر بما يقدمه هذا المنتخب. وختم: ديما مغرب، لأن من يعمل يستحق. وفي الختام نقولها بوضوح: المغرب لم يصل للنهائي صدفة، بل وصل بالعمل، بالعقل وبالرجال. اليوم المغرب أرسل رسالة قوية: نحن هنا ونحن أقوياء ونحن سننافس حتى النهاية. الفرق واضح بين من يعرف كيف يصنع التاريخ ومن يظل مجرد متفرج، والمغرب اليوم يثبت أنه من يصنع التاريخ. المدرب التونسي نبيل معلول علق قائلا: المغرب لم يفز بمباراة، بل حصد نتيجة مشروع طويل المدى. هذا منتخب يدار بعقلية أوروبية وروح إفريقية خالصة، يعرف متى يصبر ومتى يضرب. وأكد أن ما يميز أسود الأطلس هو الاستمرارية والهدوء تحت الضغط. الإعلام المصري انقسم إلى صوتين: الأول حاول التقليل والسخرية قبل المباراة، لكنه بعد الفوز اضطر للاعتراف بأن المغرب سبق الجميع بخطوات، بينما خرج محللون مصريون ليقروا بأن التنظيم والتخطيط المغربي أصبح نموذجا يحتذى. الإعلام التونسي كان أكثر وضوحا، إذ أشاد بالأداء التكتيكي والانضباط، واعتبر التأهل نتيجة طبيعية لعمل قاعدي محترم. أما الإعلام الجزائري والعربي عموما فقد سقطت محاولات السخرية واحدة تلو الأخرى، خاصة بعد الأداء القوي أمام الكاميرون. بعض الصحفيين الذين استهانوا بأسود الأطلس وجدوا أنفسهم في موقف محرج أمام جماهير تعرف قيمة الإنجاز. اليوم لم ينتصر منتخب فقط، بل انتصر مشروع كروي مغربي يؤكد أن من يعمل بصمت يصل، وأن أسود الأطلس دخلوا التاريخ من بابه الواسع. اللهم وفق المنتخب المغربي واحفظ لاعبيه وبارك في جهودهم، واجعل التتويج حليفهم، وأفرح قلوب جماهيرهم. إلى جماهير أسود الأطلس: لا تنسوا الدعم، اضغطوا لايك، اشتركوا في القناة، واكتبوا في التعليقات بكل فخر: ديما مغرب.